تعالوا نقول definition الnormalization بعد ما عرفنا functional dependencies وشوية معلومات من جوه. Normalization هي process of decomposing unsatisfactory bad relations by breaking up their attributes into smaller relations. يعني normalization دي هي process بتخليني أكسر relations اللي هي الجداول اللي فيها مشاكل smaller relations، يعني جداول أصغر شوية. طيب الnormal form هي عبارة عن إيه؟ هي عبارة عن condition باستخدام الكيز والfunctional dependencies بتاعت relation معينة، أقدر ساعتها أقول الريليشن دي فأنهي normal form عندي. خلينا نبدأ بالفيرست normal form. إمتى أقول إن الريليشن بتاعتي في الفيرست normal form؟ لازم ما يكونش فيها multi-valued ولا repeating groups ولا composite attributes. التلاتة دول ما ينفعش يكونوا موجودين. طيب تعالوا نشوف مع بعض example. لو أنا عندي data جايالي وعايزة أشتغل عليها، هتشوف الريليشن بتاعتي دي جايالي في أنهي normal form. لو أنا عندي الإكزامبل ده، دي data جايالي من مدرسة، ده Excel sheet مش database، فأنا بقول إن based على الإكسل شيت دي عايز أطلع بالديزاين بتاع الداتابيس بتاعتي، وهو المعلومة اللي عندي هنا بس إن الستودنت ID دي الحاجة اللي ممكن استخدمها as a key. فلو جيت هنا بصيت أنا بدور على multi value repeating group أو composite attribute. لو جيت هنا بصيت هلاقي إن التليفون فيه هنا عندي أكتر من قيمة في الكولوم بتاع التليفون، وإحنا اتفقنا إن الداتابيس الدومين بيشيل قيمة واحدة بس، فما ينفعش هنا يبقى عندي أكتر من قيمة، فده كده يعتبر multi valued attribute. طيب لو جينا بصينا كمان على السبجكت والسبجكت description والجريد، هلاقي إن كل واحدة فيهم فيها أكتر من قيمة with respect للبرايمري كي، فبرضه هنا دول يعتبروا عندي multi valued attribute، كل واحدة فيهم multi valued attribute. السبجكت فيه أكتر من قيمة، والسبجكت description فيه أكتر من قيمة، والجريد فيه أكتر من قيمة، فعندي التلاتة دول كمان يعتبروا multi valued attributes. بس السبجكت والسبجكت description والجريد ليهم علاقة ببعض. يعني أنا بقول لما بسجل للطالب subject معينة فبحط الكود بتاع السبجكت description وبحط كمان الجريد بتاعته، فالتلاتة دول related لبعض. لو أنا عندي كذا multi valued attribute وفي علاقة ما بينهم، علاقة ما بين البيانات ما بينهم وما بين بعض، يبقى أنا بقول إن المجموعة دي مع بعض كده اسمها repeating group. يبقى أنا عندي هنا في الإكزامبل ده two cases، المالتي فاليو والrepeating group. بعمل ايه لو عندي multi valued او repeating group؟ بحل المشكلة دي ازاي؟ ببدأ اكسر الريليشن بتاعتي لseparate relations. فلو انا عندي multi valued attribute باخد المالتي valued attribute والبرايمري key مع بعض as foreign key في جدول لوحدهم، بلاقي شكل الجدول عندي طلع بالشكل ده. عندي student ID as a foreign key وباخد التليفون معاه، والاتنين مع بعض بيعملوا لي composite primary key. هاجي اقول ان انا هاخد repeating group مع بعض، يعني هاخد التلاتة attributes دول مع بعض وافصلهم في جدول لوحدهم، وباخد معايا البرايمري كي اللي هو الستودنت اي دي as foreign key، فهلاقي الجدول بتاعي طلع بالشكل ده. عندي student ID وسبجكت وسبجكت description وجريد، واخدت student ID والسبجكت مع بعض عملت بيهم composite primary key جديد. طيب وبقيه الاتريبيوتس اللي كانت موجوده عندي مع الستودنت ID هتفضل زي ما هي في تيبل، فيبقى الفيرست نورمال فورم عندي بقى فيه 3 جداول، الجدول الاساسي بتاع الستودنت والداتا اللي فيها الستودنت ID والتليفون مع بعض، والداتا اللي فيها الستودنت ID والسبجكت معاها السبجكت description والجريد كمان.